المهتدر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فنادوا صاحبهم صاحبهم فتعاطى فعقر فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط آل لوط نجيناهم بسحر